أغلبية المبتدئين في الطبخ من كيبغيو يبداو يجربوا أنواع ديال الحلويات، أول حاجة ممكن يبداو بها هي الكوكيز. أنا كنت مسبقا شاركت معكم واحد الوصفة ديال براوني كوكيز، راه الرابط غيطلع لكم لدابا. هاد الوصفة كانت واحد المزيج ما بين الكوكيز وما بين البراونيز. اليوم غنشوفوا واحد النوع من انواع الكوكيز اللي هو مشهور في العالم، مشهور خصيصا ولا على الخصوص مشهور في مدينة نيويورك، اللي هو ديال لوفان بيكري، واحد المخبزة اللي كانوا أسوها واحد جوج ديال الصديقات، وأسوها وتشهرت بواحد الأنواع اللي تقريبا واحد 6 ديال الأنواع كيقدموها ولا 4 ديال الأنواع كيقدموها ديال الكوكيز. هذا نوع من أنواع الكوكيز اللي هما كيصايبوه اللي هو والنات كوكيز، اللي كتصايب بالكركاع وشوكولات شيبس وبرقائق ديال الشوكولاتة السوداء. انا هنا غنحاول انني نصايب اون فيرسيون ديالو، ولكن اون فيرسيون اللي هي تكون احسن منه. من ألذ انواع الكوكيز اللي ممكن تاكلوها كنعتقد غيكون هو هذا. الا تبعتوا الخطوات واستخدمتوا المقادير اللي غنستخدمها غتحصلوا على نفس النتيجه، انا متاكده. مقرمش من برا ومن الداخل طري وكيدوب في الفم. حتى هذيك الكرانشينس كاين حتى في الداخل ديالو من هذاك الوالناتس ولا الكركاع اللي حنايا استخدمناه. اول شيء غنستخدموه هو 400 غرام من الشوكولاته السوداء، وغيكون عندي حتى 50 غرام من الشوكولاته السوداء، ولكن غتكون على شكل رقائق ديال الشوكولاته. اول حاجه غندير هي انني غنقطع هاد الشوكولاته ديالي، غنقطع بطريقه عشوائيه على اساس انني نحصل على قطع اللي ما متساوياش في الحجم ديالها وما متساوياش حتى ما عندهاش نفس الشكل. والحاجه الاخرى اللي غنديرها هو انني غناخذ الكركاع غنقسمو الاطراف اللي ماشي صغيره بزاف وماشي كبيره، بحيث انني كل قدمه من غناخذها من الكوكيز غنحس بهذاك الشوكولاته السائله، وغنحس حتى بهذاك الكركاع اللي هو من بعد غنقوم بالتحميص ديالو. مني غنسالي التقطيع ديال هاد العناصر غنحيد الشوكولاته على جنب، وغناخذ مقلاة اللي احسن انها تكون ثقيله، وغنحمص فيها واحد المده ديال تقريبا 15 دقيقه على نار هادئه جدا. غنقوم بتحميص ديال الكركاع، وناخذ مصفات من الاحسن. علاش؟ حيت كتكون هذيك القشره ديال الكركاع غتكون ولات اكتسبت واحد اللون اسود وفيها واحد المروره. من الاحسن انني ندوزو في الغربال بحال هكا ولا المصفات، نحيد داك القشور ديال الكركاع. عاده نستخدم الشيء الاخر اللي هو ما فيهش ديك القشور اللي ممكن تسبب لي في واحد المروره. غنحتاج 280 غرام من الزبده. هاد المرحله بالنسبه لي انا التقنيه اللي كنستخدمها في هاد الكوكيز هو انني الزبده كنحاول انني نحصل على واحد الحاجه اللي كنسميوها غي باللغه الانجليزيه، اللي هي كنشد هاد الزبده كنخليها تولي بحال الزبده نوازيت، عن طريق انني كنغليها باش دوك الجزيئات ديال الحليب ما يبقاوش فيها. وكنصفيها من بعد. انتم كما كتشوفوا داك الجزيئات ديال الحليب، وهذه هي الزبده اللي كتولي عندي اللون ديالها كيولي مغير، حتى النسمه ديالها كتولي مغيره. غنستخدم هنايا جوج ديال الانواع ديال الدقيق، 230 غرام من الدقيق الخاص بالحلويات، وغنقوم بالاضافه عليه 275 غرام من الدقيق متعدد الاستخدامات، ولا ما لقيتوش غتاخذوا دقيق اللي هو معد لتحضير الخبز. هنا انا الحاجه التقنيه اللي كنستخدمها زائد تقنيه الزبده هو انني كنشد هاد الدقيق وكنقوم بالتحميص ديالو على نار هادئه واحد المده ديال 15 دقيقه حتى كيتغير اللون ديالو البني فاتح كما كتشوفوه هنايا. وماشي مشكل غيتشكلوا لكم واحد الحبيبات فيه. من بعد حنا ملي غندوزو في الغربال ولا في المصفات غنحاولوا ما امكن اننا من نحيدوا ديك الحبيبات اللي كتكون اثناء التحميص ديال الدقيق. التحميص ديال الدقيق بالنسبه لي ضروري، حيت حنايا الغايه من اننا هاد الكوكيز منين نطيبوهم يكونوا من الداخل طريين ومن برا يكونوا مقرمشين. هذيك الطراوه من الداخل الا كانت كتحتوي على الدقيق اللي هو باقي مازال ما مكملش طيب بالنسبه لي انا هو شيء غير صحي. ما كنفضلش الاشياء اللي هي كتكون مقرمشه من برا والدقيق كيكون فيها الداخل كيكون باقي ما طيبش. هادشي علاش انا الدقيق كنقوم بالتحميص ديالو. وممكن هاد العجينه ممكن قابله للاكل، العجينه بدون ما انني ندوزها نطيبها. غادي نضيف نصف معلقه شاي من البيكنج صودا، معها ملعقه مائده من نشا الذره مع هذا الخليط، وغنخلطهم مزيان وغنخليهم على جنب. هنايا نمروا للسكر. انا السكر كنتفادى انني نستخدم السكر حبيبات، ما كيعطينيش هذيك النتيجه اللي انايا كنقلب عليها. كنستخدم جوج ديال الانواع ديال السكر. كنستخدم 280 غرام من السكر الداكن، وكنستخدم معاه 115 غرام من السكر
من السكر البني اللي الحبيبات ديالو كتكون غليظه، وغنستخدم معه نصف ملعقه شاي من الملح مع ملعقه مائده من القهوه سريعه الذوبان. كنخلط هاد العناصر ديالي باش تخلط وتمزج ما بيناتها واحد المده ديال 2 ديال الدقائق على نار هادئه، وكنقوم باضافه الزبده اللي من الاحسن انها تكون مازال باقا دافيه، يعني ما نخليوهاش تبرد. كنضيفها على هذا الخليط تدريجيا حتى ان الخليط كامل يابسوربي هاد الزبده اللي حنايا ضفناها. هنايا غناخذ البيض غنحتاج بيضتين كاملتين معهم 3 ديال صفار البيض، وغنقوم بالاضافه ديالهم تدريجيا بيضه ونتسنى على كل وحده ان الخليط يقوم بالامتصاص ديالو، والخليط غيتضاعف في الحجم واللون ديالو غيولي افتح من هذا اللون اللي حنايا كنشوفوه، غيولي بني فاتح. من الضروري انكم تاخذوا الوقت ديالكم اثناء هذه العمليه على سرعه متوسطه. كما قلت كتبقاو تضيفوا البيض على المزيج ديالكم تدريجيا حتى كتولي عندكم هذا المزيج اللي هو فلافي، اللي هو هوائي واللون ديالو افتح وكيكون ضوبل في الحجم ديال الخليط. هنايا غنوقف الخلط وغنقوم باضافه العناصر الجافه اللي شفناها قبيله، اللي هي البيكين صودا ونشا الذره مع الدقيق اللي حنايا قمنا بالتحميص ديالو. ولا الملاحظه ممكن تقوموا بالتحميص ديال الدقيق ماشي في مقله، ممكن تقوموا بالتحميص ديالو في الفرن، ممكن يكون ابسط بكثير وما كياخذش الوقت. هنا بدلت الاتاشمنت ديال العجانه من المضرب للخلاط وخفقت على واحد السرعه اللي هي منخفضه كما قلت واحد المده ديال 5 ديال الدقائق، بما بان ليا بان هذاك الدقيق ديالي تابسوربا من داك السائل اللي عندي ولا السوائل اللي عندي ديال العجين. كما كتشوفوا هذا هو القوام اللي خاصني نحصل عليه. ما كنبغيش انني نعجن الكوكيز بزاف، كنبغي بان لا تيكستور ديالو تبقى مرمله. كاين اللي كيعجنوا بزاف حتى داك الدقيق كيولي مع الزبده ومع السكر اللي استخدمناه كيولي عنده واحد القوام اللي هو اخف. انا كنفضلو يبقى بحال هكذا. كنضيفوا الرقائق ديال الشوكولات وكنضيفوا الشوكولات اللي كنا قطعناه وكنضيفوا معاهم الكركاع. هذا هو القوام اللي انا كنبغي نحصل عليه. غنحيدوه وغنقوموا بالتمرير ديالو في اناء اللي هو كبير، غنغطيه بورق بلاستيكي غذائي وغنقوم بالحفظ ديالو في الثلاجه واحد المده ديال ساعه على الاقل ولا ممكن ليله كامله. يلا هذيك النكهات ديالو كتخرج وكتفيزيونا مع بعضياتها وكيكون الغد ليه النكهات اللي فيه احسن بكثير من اننا نقوم بالطهي ديالو في نفس اليوم. هنايا من الاحسن انني ناخذ ميزان، ما غاش نقول لكم عينكم ميزانكم، الا بغيتوا الكوكيز يجيو عندهم واحد المنظر جميل ومقاد من الاحسن اننا نستخدموا ميزان. لوفان بيكري الكوكيز ديالهم كيكون تقريبا فيه 170 غرام. انا كتشوفوا العمليه اللي كندير هنايا كنستخدم سكوب ديال الايس كريم، كنهز به وباستخدام غير اليدين ديالي والاصابع كنحاول انني نقوم بالتكوير ديال الكرات ديال الكوكيز في هذا الشكل، انهم يكونوا عندي كرات اللي هما متساويين الحجم، وكنحطهم في الاناء ديال الطهي. وضروري تحت منهم تستخدموا ورق ديال الطهي وكتخلوا واحد الفراغ ما بين كل وحده ووحده على اساس انهم ممكن يطلقوا لكم في الفران في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 220. حراره خاصها تكون عاليه. ندخلوهم يطيبوا لمده ديال 13 دقيقه باش نحصلوا على داك القوام اللي هو مقرمش من برا ويكون مازال طري من الداخل. هانتوما كتشوفوهم من بعد ما خرجوا من الفرن، هما كوكيز اللي هما كبار، يعني وحده ممكن تقاسموها مع شخص واحد اخر. هذه هي الصينيه الثانيه ديال لي كوكيز، حيت قمت بالاعداد ديال واحد الكميه كبيره. ممكن تعطيكم كميه اكبر من هذا الشيء الا استخدمتوا عبار واحد اخر، قياس واحد اخر ديال لي بول ديال الكوكيز. انا هادو كانوا فيهم 100 غرام والاخرين كان فيهم 170 غرام. هادو اللي كيشبهوا لوفان بيكري كوكيز فيهم 170 غرام، حيت هذا هو الكوكيز شحال الحجم ديالهم عندهم. والاخرين فيهم 100 غرام، ممكن يكونوا اقل، فيهم غير 60 غرام غير 50 غرام الا بغيتوهم يجيو كوكيز اللي هما صغار. من احسن الاشياء اللي ممكن تجربوها في الحياه ديالكم، انا متاكده تجربه جديده. انا بالنسبه لي هذه هي لاغوسيت المثاليه باش كنصايب هذا النوع ديال الكوكيز.
بالنسبه ليا التحميص ديال الدقيق كيعطي واحد النكهه خاصه، والاستخدام ديال الانواع ديال جوج ديال الانواع ديال السكر كيعطي واحد لا كاراميليزاسيون اللي هي ما كتكونش في انواع ديال الكوكيز واحده اخرى. وحتى الزبده لا كلاريفيكاسيون ديالها كتسمى كلاريفايد باتر، اننا نصفيوها من داك الجزيئات ديال الحليب كتفرق كتير في الطريقه ولا المذاق اللي ممكن يكون عند هاد الكوكيز. كنتمنى انكم تجربوا الوصفه، وانا اكيده بانها غتعجبكم وغتعجب خصوصا الوليدات الصغار. غيروا غير في الحجم ديال لي بول اللي غتصيبوهم ديال الكوكيز وغيوالموا الاطفال والوليدات الصغار ديالكم. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم. اللي كيشاهدني لاول مره كانت معكم مريم. ما تنساوش الاشتراك في القناه الى باقي ما اشتركتوش، وفعلوا زر ديال الجرس باش يوصلكم الجديد على القناه وتكونوا نتوما اول وحدين كيشوفوه. وانا نقول لكم نشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله عما قريب.